شاء الله النهارده هنعمل مع بعض اللي هو الليفت المخلل. طبعا ايه هي الادوات اللي محتاجينها؟ طبعا اللي هي السكينه، وبعدين والقطاعه، القطاعه اهيت اهي، والليفت طبعا احنا جبناه ونضفته، وبعدين وهقطعه واوريكم يتقطع ازاي، والطبق اللي هنحط فيه هنقطع فيه اهوت ماشي، وده اللي احنا هنقطع عليه ماشي، هنسند عليه ونعمل عليه بالقطاعه كده كده ماشي خلاص. وهنبدأ دلوقتي هقول لكم هنقطع ازاي ماشي. ودلوقتي هنقطعه، هنمسك الواحدة من دهيت كده، كل واحدة من ديت كده بعد ما نضفناه زي ما قلنا، وهنمسك نقطعه، نمسك الواحدة نقطعها كده اهو، كل واحدة نقطعها حوالي في السوم كده اهو اهي، كله كده بالطريقة دي اهي كده اهي ماشي اهي كده اهو، كله بالرفع ده او بالسوم كده ماشي. وهقول لكم هنعمل ايه بعد كده خلاص. دلوقتي هنمسك بقى كل واحده من اللي انا وريتها لكم ديت اللي هي حوالي سنتي، ونقطعها كده اهي بالقطاعه اهي كده اهو اهي كده، شايفين بتبقى عامله ازاي، مشرشره ازاي، شوفوا جميل اهي. نعمل واحده تانية شايفين عامل ازاي اهي، شوف شرشره جميل ازاي اهي شايفين. نعمل واحده كمان عشان اوريكم بس بتتعمل ازاي اهي، نمسكها حتى بنقطع من حاجه عشان نعرف اللي هي ايه ناحيه الشمال، عشان نعرف ان هي السمك بتاعها اهي نتحكم فيه اهي اهي شايفين اهي شايفين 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 جميل ازاي اهي، شايفين عامل ازاي ماشي. وطبعا ايه هنبتدي نقطع بقى لغايه ما نكمل الكميه ديت والحبه اللي احنا مقطعينهم دول خلاص. وبعد ما نخلص هوريه لكم كله على بعضيه ماشي. ودلوقتي اهو بعد ما خلصت كله اهو، كله اهو كله بقى اهوت اهو، قطعته كله مشرشر ازاي، شايفين شكله جميل مشرشر وجميل ازاي، شايفين عامل ازاي. بعد كده بقى هحطه في برطمانات وايه، وهحط له المحلول الملحي، وبعد كده بقى بالهنا والشفا. هنحط البصل كده اهو بعد ما نحط البصل ماشي. قبل ما نحط له المحلول الملحي هنرش عليه شويه ملح كده كده اهوت عشان يتبله، عشان ما ياخدش مكان في البرطمان ماشي كده اهو. بعدين نقلبه وكده اهوت كله علشان ايه ما ياخدش حيز كتير خلاص. شايفين دلوقتي بعد ما حطينا عليه الملح قل ازاي، شوف كان لغايه فوق كده لغايه هنا، شوف دلوقتي لغايه فين، لغايه فين اهو قل ازاي اهو. طبعا احنا حطينا عليه الملح وقلبناه فايه اتفكش خلاص اهو. ده بقى ما يخلوش ايه ياخد مكان في البرطمان ماشي. وبعد كده بقى هنحطه في البرطمان اهوت كده اهو كده كده اهوت اهو. شوف بقى حبه صغيرين ازاي، ده ايه بسبب الملح اللي كنا حاطينه. وشوف نزل ميه ازاي، الميه اللي كانت فيه زياده ماشي. شايفينه مشرشر وجميل ازاي، شايفين المنظر. وهنحطه في برطمان اهوت لغايه ما نحط الكميه ايه كلها ماشي اهو.
بعد ما حطيت اهوت بقى في البرطمان اهوت اهو، بروح جايه بقى حط عليه بتاعت قطعة اللي هي البنجر من الناحية دي الناحية التانية كده ماشي. وبعدين بروح جايه حط عليه بقى ايه المحلول الملحي اللي انا عاملاه. بعدين بقى احط لغاية ما يملى، لغاية ما يتملى للاخر شايفين. بس بعدين اقفل عليه كده واسيبه بقى لغاية ايه ما يستوي ويتخلل.